صباح الخير ياللي معانا ياللي معانا، الكروان غنى وصحانا وصحانا. يا صباح الخير ياللي معانا. الشرق الأوسط من القاهرة ساعتنا 6:21 دقيقة. صباح الخير. إذاعة جمهورية مصر العربية من القاهرة. إذاعة جمهورية مصر العربية من القاهرة. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال. يلا نبدأ بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قبل ما نبدأ في الفيديو، لو انت لسه مش مشتركة عندي في القناة يلا خش اشتركي عشان قناتنا تكبر، ولو عجبك الفيديو ما تنسيش بقى تعمليه لايك. بصوا، قبل بس ما اوريكم الصدمة اللي اتصدمتها لما رجعت البيت، لان انا كنت تعبانة وكنت عند الدكتور. كل حاجة هقولها لكم، بس اول حاجة حبيت ان انا اعمل لكم مقدمة رايقة كده، وطبعا انتوا مالكوش اي ذنب في اللي انا فيه ده، بس قلت بقى اصحى كده اعمل لكم جو حلو ومقدمة تفتح نفسكم كده عن الحياة، وفي نفس الوقت نعمل فطار حلو جدا مش تقليدي، وبعد كده هنشوف الكارثة والصدمة اللي شفتها في المطبخ. يلا بقى بينا نعمل الوصفة بتاعتنا النهاردة. بصوا بقى هنحتاج ايه. طبعا انتي لو قمتي الصبح كده يوم اجازة جوزك وقمتي عملتي له فطار كده حلو جدا مش تقليدي، معجنات بس طعمها تحفة جدا بحشوات تجنن، بصي هيدعيلك بجد. انتي كده قومي وتشجعي، وهي سهلة جدا مفيهاش اي حاجة. بصوا محتاجين ايه. محتاجين كوبايتين دقيق، عليهم معلقة خميرة صغيرة مليانة، وعليهم رشة ملح حوالي ربع معلقة، وهنحط كيس لبن نيدو، وطبعا معلقة سكر كبيرة، وهنعجن بمية دافية بس كده. شفتوا يعني العجينة بتاعتنا سهلة جدا، مكونات موجودة في كل بيت. اولا معلقة خميرة صغيرة مليانة، رشة ملح، شوية كيس لبن نيدو اللي هو الصغير، طبعا ممكن تحطي كمان شوية رشة كده بيكنج باودر، وكمان معلقة سكر كبيرة عشان تدي تيست كده حلو للعجينه. ونبتدي بقى نعجن بميه دافيه عادي جدا لحد ما نلم العجينه مع بعض وتبقى قطعه واحده كده، وفي الاخر نرش رشه الزيت عشان العجينه تتلم معانا بكل سهوله. بصوا العجينه دي بجد طعمها تحفه تحفه، يعني ممكن تحشيها اي حاجه. الفطار طبعا يعني بيحب تحشي بقى جبنه، ممكن سوسيس، ممكن لو هتعمليها على العشاء ممكن تحشيها لحمه مفرومه. انت بقى بايدك الحشوه اللي انت بتحبيها. انا بحب قوي اعمل المعجنات دي بالجبنه الصبح، بس الجبنه اللي هي الكريمي، اللي هي الجبنه المثلثات او العلب اللي هي الكريمي، بجد بتطلع خطيره جدا بالجبنه دي. ممكن بجبنه بيضه عامه، يعني ممكن باي نوع جبنه، بس انا بقولك الطعم بتاعها بيبقى احلى قوي بالجبنه المثلثات او اللي هي الكريمي اللي هي في العلب او في البرطمانات ايا كان، بتبقى حلوه قوي. بس اهم حاجة زي ما انتم متعودين معايا، ان اي عجينة عشان تطلع معاكي يعني حلوة جدا وناجحة جدا، العجن في العجينة لازم العجينة تتعجن من دقيقتين من 5 دقايق ل10 دقايق. اقل من كده العجينة بتاعتك هتبقى مكتومة ومش هيبقى فيها روح كده ونفس، حتى لما تحشيها تلاقيها مكبوسة كده في بعضها. لكن لما تعجنيها حلو وتاخد وتدي معاكي كده وتبقى مظبوطة،
هتاخدي انجح عجينة ممكن تستخدميها في اي حاجة، مش شرط الوصفة بتاعتنا دي. خلاص، يبقى اهم حاجة في العجين هو العجن، وعجن المدة حلوة. لو عندك عجان هتوفري على نفسك كل ده. نبتدي بقى كده نعجنها بكل سهولة، وطبعا رشة الزيت اللي احنا حطيناها ظبطت الدنيا خالص. انا حبيت ان انا اعمل معاكم فطار حلو كده ومش تقليدي، ولا هننزل بقى الفرن نجيب حاجات، لا احنا هنعمل الفرن في البيت. انا عايزة اوريكم احساس الريحة اصلا بتاعة العجين وانت بتخبزيه كده في الفرن، بجد ما تتوصفش يا جماعة والله. تخيلي جوزك كده يصحى الصبح هو واولادك على ريحة العجين والريحة التحفة دي. وكمان في سر كده في العجينة بيخليلك لو رشيناه كده على الوش بيخليلك ريحة البيت كله مقلوبة من الريحة. بصوا بقى، انا استخدمت جبنة طعمة، اي نوع جبنة ممكن، طعمة، بريزيدون، اللي عندك. انا كان عندي علبة جبنة طعمة، والجبنة اللي هي شبه المش دي، عارفينها الصفرة دي. حطيت عليها شوية فلفل وشوية زيتون، مرضتش بصراحة احط طماطم. انتوا بقى كمان ممكن تحشوها جبنه موتزاريلا، ممكن اللي انتوا عايزينه، بس هي الطعم بيبقى حلو قوي بالجبنه المثلثات، بتبقى رهيبه رهيبه رهيبه. تمام. حطيت كمان شويه كمون. انا بس حطيت الجبنه اللي هي الصفرة دي لان الجبنه اللي عندي المثلثات كانت قليله، كانت حوالي 8 قطع بس، فانا كنت عايزه كميه كبيره فقلت ازود بقى جبنه عاديه اللي هي الصفرة دي. بصوا بقى، العجينة بسيبها من نص ساعة لساعة على حسب طبعا الدنيا عندك دافية وجميلة كده. لو دافية خلاص بتتخمر على طول، ما بتاخدش وقت. لكن لو مشغلة تكييف او كده طبعا هتاخد معاكي وقت شوية، فعلى حسب هتعجن معاكي، يعني على حسب هتخمر معاكي في مدة قد ايه. بس هو الطبيعي من نص ساعة لساعة. اول حاجة بعد ما خلاص كده اتعجنت معانا وبقت زي الفل واتخمرت، بنبتدي بقى نشكلها كده كور صغيرة، وهوريكم كذا تشكيلة للعجينة ممكن تشكليها بيها. هي سهلة جدا اصلا، ممكن حتى اطفالك يخشوا معاكي المطبخ ويقوموا عاملين معاكي، بجد هيتبسطوا جدا. انا بدي لابني اياد كده حتة صغيرة يفضل بقى يهبل فيها. بيطلع مواهب رهيبة يا جماعة، بيطلع مواهب رهيبة. لازم، هو ما ينفعش يشوفني كده واقفة بعمل حاجة في المطبخ ويسيبني كده في حالي، استحالة. هو اصلا بيحب ريحة الخميرة، بيفضل يدخل يقول لي في ريحة حلوة، في ريحة حلوة في المطبخ. بس بصوا بقى، بعد ما شكلنا الكور دي بنحطها في صينية، وبرده بنبتدي نغطيها عشان هي لسه بتخمر. كل ما تعملي فيها خطوة لازم تسيبيها ترتاح. وبناخد قطعة واحدة نشوف بقى نعمل فيها ايه، اوريكم كذا شكل ليها وانتوا شوفوا الشكل اللي بتحبوه واعملوه. بنفردها كده وبنبتدي نعملها بالسكينة بنفس الشكل كده، ونحط الحشوة. ما تحاولوش تكتروا حشوة قوي عشان ما تفكش منك في الفرن. بنبتدي كده نلفها. بصوا بقى شكلها تحفة ازاي، تحسوها عاملة زي الكرواسون كده بالظبط. ممكن شكل المدور، ممكن بصوا فيه كذا شكل، براحتك شوفي اللي انت بتحبيه واعمليه. بصوا بقى الشكل ده، شوفوا بس الطريقة هي سهلة جدا. بنجيب جبنة مثلثات دي ونحطها كده ونفردها بايدينا ونلفها، وطبعا بتنفش جدا في الفرن، بتديكي حجم كبير يعني مش اي كلام. انا بقى يا جماعة اصلا تعبانة جدا بقالي يومين. ودني انا يعني خدت شاور وبعد كده نمت على المروحة، فودني جالها التهاب جامد جدا لدرجة ان انا مش سامعة منها حتى لحد دلوقتي. حاسة ان انا ودني مكتومة خالص. رحت بقى للدكتور امبارح ونضف لي بقى ودني وقعدت اصوت وكان يوم. وبعد كده بقى اداني ادوية ونقط وحاجات كده ماشية عليها لحد دلوقتي. بس فعلا انا تعبانة جدا منها. يعني عارفين سبحان الله، لو حاجة بس واحدة كده في الجسم فيها حاجة غلط بتحس ان بيقري في جسمك كله، بتحس ان في حاجة مش طبيعية، ان انت مش عارفة تسمعي كويس، ان انت مش حاسة ان حتى وانت بتندغي الاكل سامعة صوت الندغة، عارفين اللي هو كرهت اكل. بس فرجعت بقى البيت، يعني اتصدمت من المنظر اللي شفته في المطبخ، بجد يعني صدمة فظيعة. يعني انا اصلا ما بحبش انزل من البيت عشان ما اشوفش المنظر ده. بس الحمد لله. وكمان كنت عايزة اقول لكم، احنا كده بنشكل العجينة،
كان في ناس قالوا لي عملت ايه في الدايت. بصوا انا لسه الحمد لله مكمله، بس الاسبوع ده انا هبلت في يوم بس. ليه هبلت بقى في اليوم ده؟ يوم او يومين مش فاكره والله، لان اليومين دول انا كنت تعبانه، فما كنتش عارفه اعمل الاكل بدري، يعني عقبال ما قمت وكنت تعبانه وكده. ساعتها قمت متاخر وعملت الاكل، مش قمت متاخر من النوم، يعني قمت بس انا كنت تعبانه ما كنتش قادره اقوم خالص، فعملت الاكل متاخر، كنت مخلصاها على حوالي الساعه 6 كده، فاتغديت للاسف اليوم ده متاخر. ده السبب. اليوم ده طبعا ثبت في الوزن او زدت لي مثلا بتاع 100 او 200 جرام. يوم تاني ايه اللي حصل؟ نزلت وجيت اضطريت ان انا اكل لان انا كنت جعانه، فده اللي بيدمر لي، ده بقى اللي بيدمر الدايت وبيدمر الدنيا كلها. فالاسبوع ده الحمد لله انا خسيت 3 كيلو، بس اليومين دول هم اللي اثروا معايا، يعني لو كان اليومين دول ماشيه كويس كان هخس اكتر من كده طبعا. بس انا الحمد لله مكمله وهفضل مكمله، لان انا كده كده في الصيف ما بيبقاش ليا نفس الاكل اساسا، يعني بيبقى اكلي ضعيف جدا. بصوا بس شكل تشكيله العجينه دي، بصوا الشكل ده جميل جدا، حاولوا تعملوه هيعجبكم جدا. بالذات كمان ممكن تحشيها لحمه، بتبقى حلوه قوي قوي للعشاء. وحطيت في الوسط كده زيتونه، بص شكلها سكر قوي. بعد كده بنجيب ايه بقى يا جماعه؟ بنجيب لبن. انا ما بحبش احط بيض، انتي بتحبي تحطي بيض حطي، انا ما اعرفش في عداوه ما بيني وما بين البيض في الدهن والحاجات دي، ماليش فيها. حتى المكرونه بشاميل انا عندي احط عليها جبنه موتزاريلا بس ما احطش بيض، بحس كده بتزفر الحاجه. حتى لو حطيت فلفل اسود او رشه خل او ايا كان، ما انا مش ببقى عايزه يعني. فحطيت كده رشه لبن، وحطيت بقى حبة البركة، ده السر اللي هيخلي العجينة ريحتها تحفة جدا، وهيخلي ريحة الخبز في البيت تقلب الدنيا كلها. بصوا بعد المعجنات دي ان شاء الله هتعجبكم جدا، جربوها هتدعولي ان شاء الله. وبالذات لو جوزك اجازة وقمت الصبح كده بدري عملتها له، بجد هيدعيلك هيدعيلك هيدعيلك. بس قمت بقى كمان بعد ما عملت المعجنات وارتاحت شوية، انا بحطها في الفرن لحد ما تتحمر من تحت، وبعد كده ابتدي افتح عليها الشواية، واول ما بتخرج بتاخد اللون الذهبي بتاعتها بنبتدي نغطيها بفوطة نظيفة ناشفة، نسيبها عشان ايه؟ تبقى طرية خالص. بعد كده طبعا المعجنات الخطيرة بتاعتنا دي لازم نعمل جنبها شاي بلبن، انتوا عارفيني خلاص، يعني لازم شاي بلبن. بصوا سخنة جدا جدا، بصوا بقى شكلها جميل ازاي. ممكن بقى قلتلكوا زي ما قلتلكوا ممكن تحشوها لحمة او سوسيس، بس خلوها للعشاء اكتر يعني. عملت بقى كوباية الشاي بلبن بتاعتي، حتى لو اديتيهم لاطفالك بجد هيبقى حلوة جدا، وفيها حاجات كتير جدا مفيدة، وكمان حبة البركة مفيدة جدا جدا جدا. هنرصها بقى في الصينية بتاعتنا الحلوة دي. بصوا عجبت ابني جدا، عجبته قوي بصراحة، ما شاء الله طلعت العجينة ناجحة وجميلة وزي الفل، لان احنا عجناها كويس زي ما قلت لكم. هنبتدي بقى نفطر ونشوف. انتوا عارفين انا قلت لكم لو في مصيبة سودة كده في المطبخ او في الشقة مش هعمل اي حاجة غير لما افطر. انتوا خلاص حفظتوني صح ولا ايه؟ انا مش هعمل حاجة غير لما افطر. بصوا بوريكم ازاي طرية، انا اصلا يعني بفتحها وهي سخنة مولعة. بصوا الجمال، خطيرة. وكمان اللي اتبقى حطيته هنا في البونبونيرة الشيك الجميلة دي، عشان ابني اول ما بيدخل المطبخ وبيشوف الحاجة قدامه بياخد منها على طول، يفتحها وياخد منها وياكلها. بعد كده قمت طبعا بعد ما فطرت اول حاجة بعملها ان انا بعمل دورة الغسيل بتاعتي. انا الحمد لله بالذات في الصيف ما بسيبش هدوم خالص في باسكت الغسيل، كله اول باول، يعني حتى لما ببقى بره مثلا وارجع، اول ما برجع لازم اعمل دورة غسيل حتى لو بالليل. مش عارفة الصيف معايا ما بحبش الصيف بصراحة، هدوم خالص مش نظيفة، بحس ان انا كده بقريف. حتى المواعين بحب اعملها كده اول باول. ودي يا جماعة الكارثة اللي انا دخلت المطبخ لقيتها، يعني بجد انا دخلت كده اتصدمت من المنظر، والله العظيم جاية تعبانة، قعدت وانا واقفة كده بعيط يعني ليه كده ليه؟
ايه اللي جرى؟ ايه اللي حصل؟ يا في يوم وليلة، في يوم وليلة يحصل كل الدربكة دي، كل ده. بصوا يعني قلتم ولا اجيب لطامة ولا تلتموله انتوا بقى ولا ايه؟ يعني بجد انا مش عارفة هلاقيها من تعبي ولا هلاقيها من ايه بالظبط. انا تعبت خلاص يا جماعة. اللي بنام فيه بصبح فيه. يوم بس واحد رحت لمامتي ورحت للدكتور، رجعت لقيت المنظر الخطير ده. وطبعا انا لما بنزل بالليل انتوا عارفين لما برجع استحالة ادخل المطبخ، استحالة، من رابع المستحيلات. يعني انا اصلا راجعة تعبانة وعايزة اشوف فين السرير. هرجع على المطبخ هكتئب، قلت انام والصبح ايه ان شاء الله ربنا يكرمني كده واشوف هعمل ايه. قمت بقى طبعا الم الدنيا دي، وانا والله بجد واقفة على رجلي مش قادرة، نفسي كده اقعد وارتاح وما اعملش حاجة. بس اهو ربنا بيقوينا وبيخلينا نقوم كده نتشجع. انا مش عارفة انا ازاي عملت البيت وعملت المطبخ بصراحة. يعني سبحان الله، لما بتصحي وتقري اذكار الصباح وتستغفري وتصلي الصبح كده وتصحي بدري، بتلاقي سبحان الله ربنا بيجعل في جسمك كده نشاط وبركة كده في الوقت، وبتعملي كل اللي وراكي وبتخلصي اكلك وتعملي حاجة حلوة، بتظبطي كل حاجة. ده عشان انتي دايما تبقي مع ربنا. ربنا هو اللي بيجعل في جسمك وفي وقتك وفي كل حياتك بركة، وفعلا فعلا بيخلي حياتك احسن. يعني حتى الناس اللي هي مش قريبة من ربنا وتصحى العصر ولا بتصلي تلاقي على طول نفسيتها وحشة، تلاقي على طول نفسيتها وحشة ومكتئبة. فأهم حاجة يا جماعة، أهم حاجة وجود ربنا في حياتنا اليومية. كل يوم ربنا يبقى في يومنا، ما ينفعش يعدي يوم غير وانتي بتحمدي ربنا على النعمة اللي انت فيها. طبعا انا عارفة ان احنا بنتعب في البيت وبننظف وبنعمل، بس كل ده في ميزان حسناتنا. ان انت تقومي تنظفي بيتك وتعملي اكل، ده مش قلة قيمة ليكي خالص خالص، بالعكس والله ده ثواب، ده ثواب عند ربنا، ربنا بيديهولك. وكمان بيجعل في جسمك البركة والنشاط وكل حاجة عشان تقومي تراعي بيتك وجوزك واطفالك. فدايما دايما ربنا يبقى في يومك، دايما تستغفري، دايما تقري قرآن، دايما يبقى في يومك. وكمان لو عايزة حياتك تبقى على طول كويسة، بصوا يعني بعد ما تقري القرآن اقرأي كده دعاء. الدعاء ده اللي انا قلت لكم عليه قبل كده، لو عايزينه هبقى اكتبه لكم. وادعي اي دعاء انت عايزاه، اي دعاء انت عايزاه. حاسه ان انت دايما في غم وبيتك كئيب وكل ده، شغلي في البيت قرآن على طول الصبح. وبصوا يعني الرقية الشرعية عليكي وعلى الرقية الشرعية. قومي كده فتحي شبابيكك، شغلي كده بخور، بعد كده افتحي اليوتيوب على الرقية الشرعية، او لو مسجلها على اي حاجة يعني افتحيها وافتحي الشبابيك. هتلاقي اليوم كده كله بقى بركة، وهتلاقي اي طاقة سلبية موجودة في البيت هتطلع ان شاء الله. كمان لو انت عايزة يعني حاجة للرزق، اقري سورة الواقعة. يعني مثلا كل يوم لو انت مزنوقة مضغوطة محتاجة فلوس، حياتك مش مظبوطة عشان الفلوس مش مظبوطة، كل ده اقري سورة الواقعة وبعديها ادعي ربنا وقولي له يا رب افرجها عليا، يا رب زدني من عندك يا ايه. بصوا احنا ملناش غير ربنا ندعي له، هندعي مين؟ يعني ليه نتحوج للغريب؟ ما يعني ليه نتحوج لحد طالما ربنا اللي هو احسن من كل الناس ده موجود؟ يعني ليه نروح نتحوج لحد؟ قولوا لي انتوا ليه؟ لا احنا نتقرب من ربنا، اي حاجة نفسنا فيها ندعي ربنا، ايا كان طريقتك، بطريقتك بقى. انت مش شرط اللي هو لازم تتكلمي بطريقة معينة، لا اتكلمي مع ربنا باي طريقة انت تحبيها. المهم ان انت تتقربي منه وتدعي له، وهو ان شاء الله ان شاء الله باذن الله هيستجيب ليكي على طول. بصوا بقى الحمد لله يعني الدنيا اهي ابتدت تروق شويه. وكمان هعمل معاكم غدا حلو قوي، بس نخلص بس المطبخ. وزي ما اتفقنا ان احنا لما بنقف على المواعين بنقول اذكار الصباح، لان احنا اليوم كله احنا في دوامه. فهنقول امتى؟ نقول وقت المواعين، بنبقى سرحانين، فبدل ما نسرح في حاجه مش كويسه
نسرح في ربنا، نفضل بقى كده نستغفر. حتى لو انت نازله من البيت رايحه مامتك وراكبه مواصلات، في الطريق مثلا مسافره، ايا كان، السبحه في ايدك، السبحه اللي هي الالكترونيه مش شرط السبحه التانية، وتعملي بقى عدد تسبيح كده كبير. كل ما تسبحي عدد كبير وبعديها تدعي، ربنا هيستجيب لك على طول ان شاء الله. فيا جماعه اول ما نقف على المواعين كده ما تنسوش تقروا اذكار الصباح. جينا بقى عند البوتاجاز، طبعا المنظر مش محتاج الدنيا هيصة، وده جاي يسوق دلوقتي، ده وقت سواقة دلوقتي. الدنيا يا جماعة يعني مهيصة خالص. جبت بقى البوتاجاز، طبعا يعني بكرة او بعده كده ان شاء الله ننظف بقى المطبخ تنظيف عميق. ناخد بقى العيون بتاعة البوتاجاز دي كلها ننقعها كده ونظبطها. انا لازم يعني في الاسبوع كده لازم اعمل العيون دي مرة لازم، لان انا مش عارفة شكلها كده بيضايقني، ببقى نفسي كل حاجة كده تبقى بتلمع ونظيفة وجميلة. لكن اشوف دهون وتراب، بص انا عدوة الدهون والتراب، ما بحبش اشوفهم ابدا. يعني المطبخ الدهون، الريسبشن بره التراب، الاتنين دول نفسي يبعدوا عن حياتي. وكمان دلوقتي زادوا بقوا النمل كمان. النمل بصوا رغم كل المطبخ اللي انتوا شايفينه ده والبهدله اللي في المطبخ، ما فيش نمل واقف على حاجه، لكن لما اول ما تمسحي وتنضفي تلاقيهم وقفوا. انتوا مستنيين انضف ولا ايه؟ انا بنضف عشانكم. فبجد النمل مش عارفه عايز مني ايه. العين الاخيره دي برضو كانت متبهدله، لمعتها كده بوايبس، قلت يمكن تنضف، لقيتها برضو محتاجه بريل يعني، دعكتها كده بسرعه. مش عارفه النهارده يا جماعه الجو قالب كده ليه. بصوا انا بسجل لكم الفيديو جو، بصوا سامعين الصوت ما في ايه يعني. بص انا الفيديو ده هينزل النهارده، يعني انا بتكلم على النهارده. لا الجو قالب خالص شكله ولا ايه. بعد ما عملت بقى البوتاجاز قلت بقى اعمل اكله حلوه جدا احنا بنحبها. الاكله دي صعيدي، لان انا اهل جوزي صعايده وجوزي صعيدي، فالاكله دي يعني حماتي هي اللي علمتها لي، وانا عملتها معاكم قبل كده في القناه، بس هي طعمه جدا وطعمها حلو قوي قوي. بصوا اول حاجه عشان تعملوها بتجيبوا اي نوع لحمه، احنا بنحب اللحمه اللي هي الصافيه مش ما فيهاش دهون كتير، او ممكن تعملوها بلحمه ضاني براحتكم. اول حاجه بنبتدي نسلق اللحمه، وبنحط فيها بصل وطماطم وحبهان وقرنفل، وكمان ممكن تحطي ورق لورا بس ما كانش عندي، وملح وفلفل وبهارات، ومعلقه سكر صغيره عشان اللحمه بتاعتك تستوي على طول. بصوا انا ماليش في اللحمه قوي بصراحه، يعني ما بحبهاش، يعني انا من النوع اللي بحب الفراخ اكتر. جوزي بقى بيحب اللحمه الضاني، تخيلوا. اللي هو اصلا وانا بعملها ببقى مش قادره اقف في المطبخ اساسا، حتى لو ببقى عامله فيها البدع ببقى شامه ريحه اللحمه. انا مش عارفه، عدوه اللحمه بصراحه، يعني مش اللي هو دايما. ممكن لحمه مفرومه يعني اكلها عادي، لكن اللحمه عشان اكلها لازم تبقى حمرا وما فيهاش اي دهون خالص. فانا كنت جايباها كده بصراحه، لما كنت عند ماما جبت كده كيلو لحمه، وبعد كده بقى بعد ما بتتسلق معانا يعني يبقى فاضل بس شويه كده بس على السوا بتاعها، بتقومي مطلعاها وبنبتدي نعمل الصخينه بتاعتها او البصله، اسمها صخينه، دي الكلمه دي بالصعيدي. بس بصوا يعني هتعجبكم قوي بجد، لازم تجربوها. بعد كده بنبتدي بقى نعمل البصله بتاعتنا، حوالي 3 بصلات وسط كده بنضربهم في الكبه، وبعد كده بنغسل الحله بتاعتنا بقى كويس. وطبعا احنا طلعنا اللحمه وصفينا الشوربه بتاعتنا، هنصفيها سوا دلوقتي. بعد كده بنحط شويه زيت على معلقه سمنه حلوه كده، وننزل بالبصل بتاعنا. نبتدي بقى نحمر البصل كويس جدا مع شوية الملح بتاعنا لحد ما يدينا اللون الذهبي الحلو ده. لو ما اداكيش اللون ده اعرفي ان الوصفة باظت معاكي. هنبتدي بقى نصفي المرقة بتاعتنا الخطيرة دي، وطبعا هي بصوا قلت شوية، فبنبتدي نزود مية من الكتل، وبعد كده نحط اللحمة بتاعتنا تاني كده. بقى هي هتاخد من طعم البصل
وكمان الشوربه بتاعتنا ام بصل دي هنستخدمها ان احنا نسقي بيها الرقاق بتاعنا المتكسر. ممكن كمان تحطي على الرقاق ده شويه رز بقى، يعني كانها بقى ايه فته كده، بس احنا مش بنحط عليها رز، هي كفايه قوي كده. بصوا بقى اللحمه شربت خالص من البصل. بنجيب بقى صينيه بنبتدي نحط فيها الرقاق الناشف بتاعنا، نكسره كده ونحطه ونفرده ونسقيه من المرقه الخطيره اللي هي بالبصل بتاعنا، ونرش عليه ملح وفلفل. وهي طبعا انت مظبطه الملح والفلفل بتاعها كويس قوي. بس وانا بسلق اللحمه في الاول ما بحطش لا ملح خالص، يعني الملح ده بيقلل بيبطئ سوى اللحمه. بحط بس معلقه سكر صغيره، وبعد ما بتستوي معانا نص سوا كده ببتدي بقى املحها كويس. بصوا رشيت كمان على الرقاق بتاعنا ملح وفلفل، وبنغلي المرقه بتاعتنا كويس قوي عشان لما ننزلها على الرقاق بتاعنا بتبتدي على طول تطرى معانا. هنحط بقى كده المرقه لحد ما الرقاق بتاعنا يطرى خالص. معلش الكاميرا ما كانتش راضيه تظبط خالص، مش عارفه في ايه. هنبتدي بقى نحمر اللحمه بتاعتنا عشان تديكي اللون الحلو ده. حطي رشه بابريكا وملح وفلفل، ونبتدي نرصها على الرقاق، وهتاخدي احلى اكله ان شاء الله تعجبكم قوي قوي. معلقه رقاق كده بحته لحمه، بصوا انسوا الدنيا بقى. وكمان وانا عند ماما، طبعا اول ما بروح عند ماما لازم اروح المقله بتاعت صلاح الدين هناك، انتوا عارفينها اكيد. بجيب منها بقى شويه حاجات كده، بجد حاجتها تحفه قوي. يعني بجيب سوداني بقى شويه مقرمشات كده عشان نعرف نتخن كده. بس انا يعني قعدت اتعذب لغايه الصبح عشان اكلها. ممكن كمان تحطوا طبق صغير من المرقه دي تحطيها جنبكم لو عايزين تزودوا يعني. بصوا بقى المقرمشات الخطيره دي، خطيره خطيره. دي عايزه يوم كده تهبلي في الدايت وتقعدي بقى انتي وجوزك قدام فيلم حلو وتبداوا بقى تقضوها بقى سوداني على بطاطس مقرمشه على ذره كده مملحه وحلوه. يا رب بقى النهارده الفيديو يكون عجبكم. لو عجبكم بقى ما تنسوش تعملوا لي لايك وتشتركوا في القناه، وقولوا لي اي حاجه عايزين نعملها لكم اعملها لكم على طول. وطبعا هستنى رايكم في الفيديو. استنوني في فيديو جديد، ويلا مع السلامه.